المره الاخرى قلت لكم تروحوا لو تكست histoire des arabes l'islam et les conquêtes وتهزوا منه لي زيفينمون. علاه طلبت منكم هذا؟ باش نمرنكم على comment détecter un événement dans un texte historique. C'est-à-dire que si l'on vous demande dans le bac ou si on vous pose une question et on vous dit quels sont les événements, les événements. يعطوكم des dates. Donc هنا le texte historique هذا histoire des arabes islamiques conquêtes راهو un texte معمر بلي événements. عليها راني خيرتو هذا هو اللي قلت لكم. Alors j'espère que vous avez fait l'exercice. Voilà. C'est dans votre intérêt de toute façon. Alors شوفوا في le texte d'abord هادو نصائح انا ماذا بيا تهزوهم وتطبقوهم. هادو نصائح تروحوا avant tout même نهار الباك avant tout تروحوا تشوفوا combien de paragraphes. شفتوا هاد le tableau اللي راني مطاسياتو. J'espère que qu'au bac vous allez le faire sur le brouillon. Essayez de le faire sur le brouillon. هذا راهو il va tout résumer وهذا راهو راح يمكنكم من كتابة un compte rendu objectif يعني impeccable. Bien sûr من بعد نعطيكم نصائح باسكو كاينين دي كيسيون يبوزيوهم لكم وين في لي كيسيون هذوك هما بعد يعطوكم دي ريبونس. رايحين تستغلوا هذوك لي كيسيون يبوزيوهم لكم في التكست. رايحين تستغلوهم وتحطوهم. هادو سي دي كونساي ا بار من بعد نعطيهم لكم. دونك هنايا شفتوا هاد لو طابلو شفاو عليه مليح. عندكم هنا on va dire 4 colonnes. كاين une petite colonne هكذا تحطوا فيها لي باراغراف لو نومبر دو باراغراف وبلاصه وين تحطوا فيها لو تيتر. تسمى نتوما رايحين تشوفوا تقراو لو باراغراف تاعكم كامل وتهزوا الفكره العامه وتحطوا ان تيتر. ومن بعد في الباراغراف هذاك عاد كاين دي دات تحطوهم ديروا لهم اون بتيت كولون هكذا وشاك دات تعطيوها ليفينمون تاعها تهزوها ليفينمون تاعها. فوالا هنطبقوا هذا على لو تكست نتاعنا. شوفوا عندنا في لو تكست عندنا 4 باراغراف. كيفاش تعرفوا الباراغراف؟ شوفوا هذاك البياض وين يكون كاين بياض يعتبر فقره جديده. دونك هنا شوفوا البياضات عندنا بياض 2 3 4. دونك nous avons 4 باراغراف. 4 باراغراف. نروحوا لو بروميير باراغراف كي نقراوه كامل حنا بور با بيردر دو طون ما عندناش بزاف الوقت باش ندخلوا في لي ديتاي. دونك كي تقراو لو تكست كامل تقراوه راح تفهموا بلي لوتور قاعد يهضر على غزو مصر باسكو علاه العرب بكري غزاو بداو بغزو سوريا وهكذا وزادوا راحوا لمصر. العرب كانوا بكري اقوياء غزاو مصر ومن بعد دخلوا الشمال الافريقي اللي كانوا فيه بكري البربر. ما ندخلوش في لي ديتاي. كانوا فيه البربر وغزاوه. دونك لا ومن بعد زادوا راحوا لاسباني ومن بعد زادوا راحوا لفرنسا. مي في فرنسا التم حبس الزحف نتاعهم. الوغ نهضروا على لو بروميير باراغراف اللي فيه الكاتب يهضر على ليجيبت على غزو مصر. ونسمنا مادامو يهضر على غزو مصر نعطيو له لو تيتر نتاعنا لا كونكيت. لا كونكيت معناتها غزو غزو مصر. في هذا الباراغراف عندنا دو دات هنا حطيناهم جوية 640 وعندنا فان 642. هذاك النهار خدمنا ليكزامبل تاع جوية 640 وعطينا له تيتر هزينا ليفينمون تاعو قلنا ديسبيرسيون دو لارمي بيزونتين بار. واش معناتها ديسبيرسيون؟ معناتها شغل اجبروهم على الانتشار على التراجع على هكذا ولا راحوا ديسبيرسيون دو لارمي بيزونتين بار لي زاراب. وفي لا دات الاخرى واش هو ليفينمون اللي نهزوه هي لا كونكيت دو لا باس ايجيبت tout entière par les arabes toujours. عندكم باسكو جي با بوكو دو بلاس حابه نكتب من بعد في الكوتي الاخر. دونك لا فو كومبروني. نروحوا ماتنو دوزيام باراغراف تقراوه tout entier تلقاو لوتور يهضر على الشمال الافريقي لافريك دو نور وعلى غزو الشمال الافريقي كيفاش العرب غزاو الشمال الافريقي. نلقاو فيه هذا الباراغراف لقينا 4 دات. عندنا دي 647 عندنا فير 665 عندنا دي 688 وعندنا فير 709. 647 يهضر كاريمون على لا كونكيت دو لافريك دو نور كيفاش بداو لا كونكيت تاعها بار كي بار عقبة بن نافع. Donc là, on passe à la deuxième date
يخي من بعد كي مات عثمان بن عفان حبس الزحف هذا، حبسوا العمليات، حبسوا باسكو قتلوه عثمان بن عفان وبعد حبسوا. وقتاش استؤنفت العمليات؟ استؤنفت في 665 دونك لا ريبريز دي اوبيراسيون بار لي زاراب، وبعثوا واحد اخر اللي قام بالعمليات. في 688 واش صرا؟ يخي من بعد في الشمال الافريقي كان هناك دي مانيفيستاسيون، كان هناك كان ما قبلوش غزو العرب ليهم، البربر ما قبلوش. ومن بعد واش صرا؟ الشغل العرب بداو يتراجعوا شويه بصح ما خرجوش. وبعد واش صرا؟ في 688 عاودوا الشغل ولا باش يوليو مليح، فهمتوني؟ دونك il y a eu d'autres une autre réoccupation si vous voulez، غزو واحد اخر. دونك لا في 688 il y a une réoccupation et une pacification du Maghreb. دونك ولاو داروه كيف باش نقولها لكم بالعربيه، عم السلام. تسمى واش داروا العرب؟ ils ont essayé باش يكونوا ملاح